يا مراحل، ازيكم عاملين ايه؟ انا مؤمن الوزير، والنهارده هتكلم معاكم في فيديو عن وسيله امان وهو نظام التايرز بريس مونيتورنج سيستم او نظام مراقبه ضغط الاطارات. النهارده هكلمكم عن تقييمي للنظام ده وكمان ايه فعاليته وايه يعني هو ايه في انظمه الامان. يلا بينا نشوف النظام ده. نظام مراقبه ضغط الاطارات هو بيصنف ان هو تابع لانظمه الامان، ولكن انا الحقيقه مش شايف ان هو تابع لانظمه الامان نهائي. يعني هو في نظري انا ان هو حاجه يعني كماليه، هي مجرد كماليه، ولكن ان انا مثلا عشان ضغط الاطار بتاع العربيه بتاعتي، انا عن نفسي واحد من الناس لما باجي اركب العربيه بتاعتي لازم بلف حوالين العربيه ابص على ضغط الاطارات كلها، او كل اسبوع لازم اعمل تشيك عن الاطارات وضغط الاطارات بتاعت العربيه بتاعتي. هو عامه ما يعتبرش وسيله امان، فعن نفسي انا تقييمي للنظام ده هو 2 من 5، لان هو انا مش شايف ان هو محتاج حاجه اكتر من كده. وفي الاول في الاخر هو يعتبر في نظري نظام كماليات ولكن لا علاقه له بالامان. معكم مؤمن الوزير، واتمنى ان الفيديو ده يكون فاتكم، ويا ريت تعملوا لايك وشير للفيديو، وكمان تعملوا اشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. كان معكم مؤمن الوزير، سلام.